متواجدين 9 ل 5، 9 ل 10، بحيث انه ايش مباشرة ندخلوا ويبدا الامتحان، بدناش دوشة بدناش شوشرة. بال MB انه قاعتين، كل عارف مقاعده وكل عارف اخلاصه والى اخره. خلينا نفتح ال e-learning واروح لكم بالسلايدات بلكي في شيء يعني هيك. لا بال cases بتاخذوا دراسات، بلشتوا تقرأوا دراسات وتشوفوا كيف تحللوها وتطرحوها وهيك. لا sorry، لا التقييم، سمعت هيك cases دمجتوا مع بعض. Descriptive لما يكون السؤال بيسأل عن proportion، بيسأل عن prevalence، بيسأل على هيك. ال analytical لا، بيسأل عن association، بيسأل عن higher risk، lower risk، causality، اشياء زي هيك، هذا analytical. يعني descriptive study يعني عادة بده يكون جوابه لل descriptive question بدها تكون descriptive statistics. Descriptive statistics انتم هاي اخذتوها، يعني هي بنعبر عليها ال mean، ال median، ال proportion، ال percentage، ال counts، ال standard deviation الى اخره. هاي هون لحد الان نحكي descriptive. لما نبلش نعمل t test، نعمل ANOVA، نعمل regression، نعمل correlation، هون بصير اسمه analytical، بصير نربط بين شغلتين factors. اما لما بس we describe ال outcome ك prevalence، mean، average، proportion، كذا، هذا خلص descriptive، لانه question جوابه كان descriptive statistics. اما يكون السؤال بيحكي لك does، لما السؤال اللي شفناه بالاسئله مثلا does eating more fish oil have a lower risk of coronary heart disease in patient older than، هذا analytical question، صح ولا لا؟ لانه بيحكي لك does have lower risk، فلما lower risk هاي تعطينا indication انه هذا analytical question. Is associated with، عم نطلع على association وعلى analytical question. اما بدي اسالك what is the prevalence of fish oil intake بال Jordanian population؟ It's a descriptive question. نسأل على prevalence، prevalence percentage بيكون يعني ratio هو prevalence، صح؟ فأي شيء. يعني ما عادة لما ال analytical هو الأقوى. أي دراسة analytical أكيد سابقها descriptive statistics، okay؟ يعني إحنا بنسأل على percent، نسأل على mean، نسأل على median، كل هاي الأشياء descriptive. لما نسأل عن association، نسأل لو high، lower إلى آخره، هذا هون إيش؟ Analytical. Okay؟ Analytical question. نزلت لكم من كل ال lectures. خلينا نشوف ال chapter 2، بلكي في شيء احنا ما حكيناه، بس نمشي بسرعه بال slide. Research question حكينا شو هو the research question، okay، كله هاي concept of usually. هاي طلعوا كيف ال research question. عندنا develop research question, design the study, implement the study, analyze the result, infer the conclusion. هيك هي احنا بنمشي في ال research question. هسا what is the research question in this abstract? Okay. Acute respiratory tract infections caused by Streptococcus pneumonia are a leading cause of morbidity and mortality in young children. We evaluated the efficacy of 9-valent pneumococcal conjugated vaccine in a randomized double-blind study in Soweto, South Africa at 6, 10, 14 weeks of age. 19,922 children received the 9-valent pneumococcal polysaccharide vaccine اللي هو ال PCV، PSV vaccine to okay, to a non-catalytic cross reactive mutant of diphtheria toxin, etc., etc. And received the placebo. So what is the research question? شو بتتوقعوا research question؟ The efficacy of vaccines in Streptococcus pneumonia. هيا شايفة؟ بدهم يشوفوا تأثير ال pneumococcal vaccine على ايش؟ على ال pneumococcal disease. ايش اللي هم ايش كانوا حكوا؟ احنا بدنا نشوف efficacy of كذا كذا randomized على ال pneumococcal vaccine، على ال pneumococcal disease. فعادة ال research question ببلش in a population of، نحط ال study population is the predictor variable associated with the outcome variable. فال population of South African infant is immunization with a 9-valent pneumococcal conjugate vaccine. ايش هذا بنحكي له؟ Predictor variable، بنفس الوقت اللي هو يسمى independent variable، صح؟ بيكون هو الثابت، هو المؤثر مش المؤثر عليه. Okay. Associated with reduced incidence of invasive pneumococcal disease. ايش ال outcome variable؟ Independent incidence of invasive pneumococcal. طب هذا السؤال analytical ولا descriptive؟ Analytical. ليش؟ لأنه قاعدين بنحاول. طب طبيعة ال study observational ولا؟ نعم، clinical. حكوا double blind randomized clinical trial. It's experimental design, randomized clinical trial, not observational. Okay. طب شو طبيعة ال predictor variable؟ هل هو شو طبيعته as a measurement؟ هل هو categorical؟ إذا categorical ايش؟ او هو continuous؟ ال predictor variable dichotomous. ليش؟ Immunization yes or no، صح ولا لا؟ طيب ال reduce incidence حسب قاسوها percentage ولا قاسوها count؟ فهي continuous، صح ولا لا؟ اذا count قاسوها قديش عدد ال cases، فهل قلت؟ بدها discrete. اذا قاسوها as a percentage بدها تكون continuous، صح؟ فهاي هي هيك يعني الاسئلة ممكن تيجيكم. Origins، حكينا عن ال origins وحكينا عن صفاته وحكينا عن هاي كل الاشياء، حكينا عن ال primary وحكينا عن ال translational، وعرفنا كل واحدة فيهم وخلصنا. هاي مثلا another study, antibiotic as part of the management of severe acute malnutrition. Background: severe acute malnutrition, etc., etc., etc. Okay. Okay, in this randomized double-blind placebo-controlled trial، أول ما سألتكم شو طبيعة الدراسة رح تعرفوا double blind randomized clinical trial. Okay. ال population اللي هم هذول Malawian children. Okay. شو عندهم؟ With severe acute malnutrition. هاي severe acute malnutrition، هاي ال clinical characteristics اللي حددت لهم، فعشان هيك نتوقع بال inclusion criteria ايش بدها تكون؟ انه بدهم يعرفوا ال malnutrition حتى يعتبروه انهم هل هو malnutritionized or not حتى to be included in the study. بدهم يعطوهم اموكسيسيلين او cefdinir or placebo for 7 days in addition to reduced therapeutic food for the etc., etc. The primary outcome were the rate of nutritional recovery and the mortality rate. Okay? لأن عندهم two primary outcomes كان ايش؟ Nutritional recovery and mortality rate. Okay? طلعوا عندهم 2700 were enrolled in the amoxicillin cefdinir and كذا كذا of the children recovered respectively. Rate of nutritional recovery، اذا هون شو ال outcome طبيعتهم؟ بس ايش طبيعته؟ هل هو categorical ولا continuous؟ Continuous. ما دام حطوا percentages، continuous، صح ولا لا؟ لو حكوا nutritional recovery بدون rate، yes or no، صح ولا لا؟ فايش بده يكون؟ Dichotomous. Okay. And mortality rate، ما دام حطوا rate معناته هذا ايش؟ Okay. The contribution، بس لما يحكوا لك mortality Mortality yes or no. هون بهاي الحالة alive or dead، بهاي الحالة هو dichotomous. Okay؟ The contribution of severe acute malnutrition كذا كذا. Okay. ببين لك كيف انهم بيعملوا background ولا هاي القصص. طيب، primary endpoint هو nutritional recovery and mortality rate. Secondary outcome include weight، في other weight، يعني ال study لو تقرأوا فيها أكثر وأكثر بيحكي لك secondary outcomes were weight gain, length gain, whether antibiotic were associated with increased risk of adverse event and time to recovery. فهاي أحيانا ببين لك كيف إنه ممكن يكون عندنا primary secondary question. خلينا نروح على chapter اللي وراه، chapter 2 اللي هو chapter 3. حكينا عن study sample should be affordable in time and money, represent the target population. حكينا عن هاي، حكينا شو يعني target population, accessible actual study sample إلى آخره. وحكينا عن Framingham study وال inclusion criteria وال exclusion criteria حكينا عنهم. حكينا عن clinical versus community وال sampling، حكينا probability، non probability. وبعدين احنا convenience sample حلو تقرأوا عليها، okay؟ انه meet entry criteria، are accessible، بيميز بال convenience، they are accessible. ما في عندنا volunteerism، يعني احنا قللنا التطوع اللي فيها. are often healthier than، ليش؟ Volunteers are often healthier than the general population may be distorted. يعني الناس ممكن يتبرعوا فيها، عشان هيك disadvantage لإلها ايش؟ انه الناس اللي تبرعوا ممكن يكونوا healthier. فاللي تبرعوا بيعطونا bias data. Okay؟ دكتورة، يعني دائما لما يكون في عدد منيح volunteers من ال sample ك percentage بيكون اشي disadvantage؟ لا بالعكس، volunteer من ال sample، يعني لما احنا بناخذ random sampling، كل واحد نعطيه chance to be enrolled، okay؟ يعني بنيجي على الناس ونحكي لهم بدنا ندخلكم بدراسة او ولا لا. اما لما نيجي نحكي لناس انا بدي 50، مين يدخل؟ لما تخلي الشيء volunteerism صحيح بيعمل لنا disadvantage. ليش؟ انه بيحكوا لهم selection bias. انا لما select myself to be enrolled in the study في عندي certain characteristic خلتني. عادة بالدراسات بتحكي ال healthier population هم اللي بيحبوا يشاركوا، ناس المرضى التعبانين كذا ما بيحبوش يشاركوا، فممكن تكون عندي bias ده. Okay؟ في عندنا probability samples، حكينا عن انواعها وحكينا بدنا اياها representative عشان و size representative حتى تقلل لنا اي type of error، وال size large enough. هيك chapter 3 ما فيش شيء يعني في السلايدات actually، بس بدنا بعض الاشياء. هاي chapter 4 حكينا عن هدول، حكينا عن nominal interval ratio الى اخره وحددنا لكم اياهم. هلا بدنا نبلش بال study اللي بدنا نحكي فيهم محل ما وقفنا. وقفنا عند ال precision، هون وقفنا المرة الماضية، حكينا لهون الامتحان. ال precision عدناها أكثر من مرة. شو يعني ال precision؟ الدقة، يعني أنا قديش كل مرة بعمل الدراسة قديش بيعطيني نفس ال result، same result. عشان هيك لها اسم ثاني ايش؟ Consistency، reproducibility، repeatability، reliability، هاي كل هالاشياء بتروح لتعريف ال precision. يعني انا لو اجيت مسكت واحد وزنه 80 كيلو، حطيته على الميزان ووزنته 100 مرة، لازم يطلع لي 80 كيلو. اذا بزيد بنقص معناته مش very precise، صح؟ لهيك احيانا بحكي لك مثلا الاشياء اللي على مثلا تاع ضغط الدم، انه more precise، الزئبقي ولا الالكتروني؟ الزئبقي more precise. يعني ممكن نفس الشخص على الالكتروني يقيس اكثر من مرة بنفس بيختلف شوي كل مرة عن مرة، لكن الزئبقي دراسته ادق، قراءته ادق، فهو more precise. نفس الشيء انا هاي هي. فاذا يعني beam scale can measure body weight with great precision، يعني بيحكوا لك انه beam يعني اللي هو بيعتمد على ليزر واشعه وشيء زي هيك، ممكن يقيس لنا ال body weight with a great precision، whereas an interview to measure quality of life، يعني انا لما اجي اعمل interview اسالكم عن quality of life، لكن فعليا ما اقيسها بطريقة دقيقه. فدائما ال questionnaires وهاي الاشياء ممكن ما تقيس الشيء 100%، لكن الاشياء اللي عم نستخدم فيها ال technologies العالية والى اخره more precise، صح ولا لا؟ طيب احنا لما انا اجي اسالك واعمل استبيان معك، okay، يجي واحد ثاني يعمل استبيان معك، نتوقع يطلع نفس النتيجة؟ ممكن لا. ليش؟ ممكن سالوك السؤال بطريقة مختلفة، اثنين سالوك اياها بطريقة مختلفة. فاحيانا حتى نحافظ على ال consistency في عملية ال questionnaires، شو بنعمل؟ اللي بيعمل interview بندربهم، okay؟ بندربهم حتى يسال السؤال بنفس الطريقه، بنفس الاسلوب، اذا طلب المريض توضيح اكثر يكون عندهم نفس التوضيح اللي لازم يتوضح للمريض. فعشان ايش؟ نكون more precise حتى بالنهاية نحصل consistent او نقلل ال random ال error ونقلل ال error اللي بينتج عن ال precision لما تكون قليله، okay؟ ونزيد ال power. فاذا حكينا ال precision is a function of random error، كل ما قل ال random error كل ما زادت ال precision. عشان هيك تتذكروا ب chapter 1 لما في figure كانت عن ال random error وال systematic error، شو كان محكي هناك؟ كان انه increase ال precision بقلل ال random error، صح؟ Increase accuracy بزيد systematic error. ايوه، بقلل ال systematic، صحيح. ال accuracy مع ال systematic وال random مع ال precision. هلا طيب، شو ممكن source of random error؟ okay، ممكن ال observer، ممكن ال instrument، ممكن ال subject. اذا عندنا 3 sources لل random error. ممكن ال instrument فيها مشاكل، ممكن ال observer، ممكن يكون ال subject. كيف يعني ال observer؟ حكينا مثلا زي ما حكينا choice of words in interview and skills using mechanical instrument. يعني مثلا زي ما حكيت لكم، انا لما اجي اعمل interview لشخص، لازم لو حدا ثاني يجي كمان يعمل interview لنفس الشخص لازم يطلع نفس ال result، الا اذا subject ال observer او اللي عمل interview استخدم كلمات مختلفه، okay؟ فاستخدامه لكلمات مختلفة وتوضيحه للسؤال اعطانا error، نتائج مش صحيحه، مش لانها هي مش صحيحه، لانها هي انسالت بطريقة مختلفه، عشان هيك صارت مش consistent، okay؟ فالغلط مش بالمريض ولا الغلط بال subject، الغلط بال observer. نفس الشيء اللي احيانا عندهم مثلا بيستخدموا machine معينه، عندهم تقنيات معينه، skills بتختلف انسان عن انسان، عم يستخدم مثلا ال HPLC او يستخدم ال nano spectrum او شيء، ففي ممكن skills مختلفة تختلف بالنهاية بال result اللي بتطلع معهم، مش لانه العينة مختلفة وال result مختلفة بالاصل، لانه الشخص اللي استخدم ال machine هو اختلف، ال skills عنده اختلف، okay؟ طيب، ال instrument variability هذا بسبب ال instrument نفسها in changing environmental factor، يعني ال instrument هي نفس ال instrument، لكن في بعض الالات على درجات حرارة معينة بتغير ال operation تاعها، بتغير، فممكن تعطينا result مختلفه. فهون بسبب ال instrument variability، مش بسبب انه ال result صحيحه هيك مختلفه، okay؟ شغله ثانية ممكن aging mechanical components. انا لو اجيت عملت نفس الدراسة بنفس ال reagent، بنفس الطريقه، بنفس الحراره، بنفس ال environment، على نفس الجهاز هلا وبعد 10 سنين، متوقع انه بجوز ما تعطيني نفس ال result، لانه الاله ادمت مع الوقت، فممكن في صار فيها شوية بطء او صار فيها شوية خلل، فاعطتني شيء مختلف. فال aging مثلا لل mechanical components، different reagent lots، احيانا باجي بستخدم، بدي استخدم له ايثانول، لكن الايثانول هذا من batch وهذا من batch اختلفوا شوي عن بعض، ال batchات طلعوا فيه مختلف بيناتهم، فهون طلع لنا ايش؟ result مختلفة and so on. كمان subject variability، الانسان ك within subject، يعني within subject و between subjects، الشخص بالمساء غير عن الصبح، صح؟ لو انا اجيت قست ال lipid عند الواحد صايم او مش صايم رح يختلف، مش لانه هو ما عندوش، قسته هو صايم طلع ما عنده dyslipidemia، قسته هو مفطر طلع عنده dyslipidemia، مش لانه هو عنده dyslipidemia، لانه انا قسته بطريقة خطا، لانه الانسان كان لما يكون ماكل بتغير قياسات ال lipid وهكذا، okay؟ كمان من شخص لشخص في variability. فعندنا between subject variability و within subject variability. هلا احنا بهاي ال precision بدي اوقف محل ما احنا وقفنا، حكينا انه ال assessing precision دائما ليش احنا بيهمنا، ليش اخذوا كمان طبيعة ال variables؟ okay، احنا دائما اي عملية احصاء بيعتمد على طبيعة ال variable. حتى نعمل assessing لل precision نحكي لها ايش حكينا عنها؟ reproducibility. اذا كانت اذا كنا بنحكي عن within، يا اما within subjects او between subjects. اذا كانت بنحكي عن continuous راح نقيس ال coefficient of variation، okay؟ فاذا كنا نحكي عن categorical راح نقارن اللي هي inter-scale correlation coefficient او kappa. فاذا طبيعة ال variable بيحدد لنا شو طبيعة ال test حتى نعمل assessing precision. اذا كان continuous نحسب ال coefficient of variation، وهي عبارة عن ال standard deviation divided by the mean. وبعدين او لل categorical يا اما بنعمل inter-class correlation او انه coefficient او نحسب ال kappa coefficient او kappa statistics. هلا strategies to reduce او to enhance ال precision. هون عندنا كم استراتيجي؟ خمسة، okay؟ عشان هيك في table الموجود ب chapter 1 مكتوب 5 strategies to increase the precision، صح؟ فهي هاي الاستراتيجي اللي بنحكي عنها. عند ال accuracy شو حكوا؟ 7 strategies. فلما نيجي على table ال strategies تاعت ال accuracy رح نروح على 7 strategies، okay؟ فهذا الحلو في الكتاب انه بربط لك الاشياء ببعض، يعني وحتى كاتبين بين قوسين chapter 4، ففعليا chapter 4 رح يحكينا عن precision على accuracy، رح يحكينا عن هاي ال five strategies، ورح يحكينا عن ال seven strategies. الحلو في هاي ال table، مش حكينا في source لل precision لل data might affect ال precision؟ هون بحكي لنا عن ال strategy، ال source، بعطينا مثال على ايش ال random error رح يصير، بعدين كيف how to resolve it. ناخذ مثال وبنوقف المحاضرة. مثلا حكينا احيانا عندنا ال instrument، هم ثلاثة sources: instrument، subject او observer. هون قاعد بحكي لنا عن ال operation، مثلا standardizing the measurement method and operational manual. هون هاي الاستراتيجي بدنا نعمل standardizing. هون شو ال source of random error؟ ممكن ال observer، ممكن ال subject، okay؟ لما نعمل standardizing لل operation manual، طب شو ليش ممكن يصير عندنا error؟ بحكي لنا variation in blood pressure measurement due to variable rate of cut off defibrillation often too fast. يعني ال observer لما بيجي بده ياخذ، بتعرفوا انتم قياس الضغط مش بنفخ هيك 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 بالزئبق، بعدين ببلش ينزل شوي، ينفس ليسمع ال systolic، بعدين ليسمع ال diastolic. احيانا عملية ال deflation هاي بتكون سريعة كثير، فايش بهاي الحالة ال observer بقيسها بطريقة غلط للضغط، مش لانه ضغطه هيك قراءته، لانه ال observer عنده مشكلة في عملية ال assessing، فهو كان ال source of error، okay؟ فلما بنعمل standardization، اعمل deflation على 2 ملم mercury per second. فلما نعمل standardization لل process، انا ك observer كل مرة بعملها بنفس الطريقه، و between observers بيعملوها بنفس الطريقه، فانا قللت ال source of error، ال source of variation اللي بيحصل عندي، وبالتالي بزيد ال precision، okay؟ فاذا هون انا ايش عندي؟ عملية ال standardization حسنت لي اداء ال observer، اعطتنا consistent result، صح؟ طيب بال patient ليش انه اعمل standardization؟ ليش ال subject ممكن يكون سبب لل error؟ لما ال subject انه length of quiet sitting before measurement، مش احنا بنحكي لما يكون واحد تعبان لما يجي يقيس الضغط اقعد لك 5 دقائق ارتاح، 10 دقائق ارتاح، بعديها بتصل لك الضغط. فهون بحكي لك انا هذا بشوفه لما بتروح على المركز الصحي، بتروح تاخذ ضغطها، بتكون طالعه الدرج، بحكي لها تعالي خذي ضغطك، بحكي لها ماما لا ارتاحي لك 5 دقائق بعدين خذي ضغطك. مرة قاسوا لها اياه عالي، حكيت لها بس انت ما قستلهاش اياه، دائما بتقيسوا لها اياه لما تكون مرتاحه، هلا لساتها طالعه الدرج واكيد بيطلع عالي. فحكيت لها اه طيب ارتاحي. لما شافتني انا بناقش فيها قلت لها لا ما انت قستي لها اياه اول ما طلعت الدرج، خليها ترتاح شوي، لانه دائما انتم بتقيسوا لها اياه لما بترتاح، فمقارنه بين لما هي كانت مرتاحة ومش مرتاحة اكيد بيكون في عندها ضغطها عالي. فهون ال subject ممكن يكون سبب ال error، okay؟ فبهاي الحالة احنا we standardize ال operation، standardize ال operation بانه نخلي المريض يقعد 5 دقائق قبل ما نقيس له الضغط. كل مرة بهاي الحالة consistent و comparable. فعليا اذا كان في فرق بيكون فرق لانه في مشكلة ما، اما مش لانه هو فعليا هذا الفرق موجود. فهون قللنا ال random error، okay؟ وهكذا بالنسبة لل other strategies، okay؟ فهو يعني حلو هاي ال precision كيف نفهمها وكيف بدنا نعمل نقلل ال strategies وال examples اللي عليها والى اخره، وضحت؟ okay، لهنا رح نوقف محاضرتنا. في عندكم اي سؤال للامتحان؟ الامتحان يعني متنوع، ما بين رح اجيب abstract وعليها اسئلة سريع رح الصوت. ما بين اني اجيب abstract وعليها اسئلة، ما بين اسئلة فهميه، ما بين اسئلة شوية حفظ، يعني انه تكونوا حافظين concept، حافظين اشياء، يعني شو بشكل عام متوسط، يعني ولازم يكون متوسط. okay، في اي سؤال، اي استفسار؟ سؤال. نعم. هلا اذا كان في عندي study وفيها continuous variables يعني هي numeric variables، و study ثاني فيها categorical variables، ايانا بحتاج فيها sample size اكثر؟ بحتاج فيها sample size اكثر ال categorical. لان ال categorical lower power، فال lower power بده sample size اكبر عشان يعني يصير يشبه. يعني احنا لما بنحكي yes no yes no yes no يعني ما اعطتنا variation كثيرة، بس ال10 ممكن يعطونا variations، قراءات كثيرة، فيعطونا more information، picture اكبر من ال yes no. تفضلي، مين كان بيسأل؟ كم سؤال دكتورة؟ 25 سؤال. 25. 25 و 25. يعني عندنا 10 active learning. عندكم 5 quiz فقط، 5 علامات quiz. final 45. يعني انتم علاماتكم فرجتكم اياها 25، 5، 30، 40، هيك علاماتكم. okay، رح نحدد quiz يعني قريبا. بعد ال first second. لا، between ال first وال second، قبل ما تصير تعلى او هسه final و final مختبرات، وعندكم presentations بمعظم لاباتكم، lab ال cases عندكم presentation، بالتقييم عندكم presentation، فخلينا نحاول نخلص منه بهاي الفترة. okay؟ في اي سؤال ثاني؟ بالتوفيق. مليون سؤال.